إن عجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. علي بن شيخ، يا علي بن شيخ محبوب الجماهير المغربيه. علي بن شيخ دابا تسمع انهم قتلوه في الجزائر. خرج قال لهم في هذا البلاطو، قال لهم علاش حاقدين على محرز لانه دوز مراكش؟ قال لهم حتى انا شخصيا مازال غادي ندوز مراكش. قال لي ملي غادي نمشي لمراكش غادي تنوضوا تقولوا علاش راح للمروك، علاش راح للمروك، علاش. يعني هذا السيد هذا ترفع له القبعه. هذا قال لهم هذه امور سياسيه دابا تنحى ويوليو الشعبين يوليو اخوه وهذا وهذا. يعني هذا الشيء ما كيعجبهمش هما، ما كيعجبهمش انك تقول اننا جيران، اننا اخوه، اننا هذا كتجمعنا اللغه، كتجمعنا اللهجه متقاربه، كيجمعنا بزاف ديال الحوايج. هذا الشيء ما كيعجبهمش، خصهم يقولوا ان المروك ضعيف، ان المغاربه خايبين، ان الجزائريين زوينين. هذا هو الخطاب ديالهم. وملي قال هذا الشيء تسنى ضروري غادي تكون واحد الهجوم ديال الصحافه المرقه ديالهم، غادي تهجم عليه باش انها تقول لي ان داكشي كتقول راه غلط، ويحاولوا كاع انهم يخرجوه من ذاك البلاطو. اجيو نسمعوا اش قالوا في هذا البلاطو كامل ونعقبوا. هنا نفتح قوس لتكذيب كل ما قيل حول انه كان في حديث على انه تم الاتصال بوسائل الاعلام الخاصه والقنوات الخاصه لحضور un débat بحضور les consultants، les animateurs، les journalistes، وتم رفض ذلك. لم يتصل بنا احد لحضور اي ندوه واي قعده هكذا un débat مع l'entraîneur national بسيدي موسى. قال لك العام اللي انا حتى سمعتها في الندوه الصحفيه. هل تم الاتصال بك انت سمير؟ لانه باش نكذبوا تكذيب قطعي، لانه لا احد اتصل بنا لحضور لا ندوه صحفيه ولا ملتقى ولا un débat مع المدرب الوطني، وهذا تكذيب رسمي. صح. واللي عنده دليل يجي يقول حبيت نسقسيك. نعم. والله. سقسيني. انتوما vous êtes des journalistes، انا كما يقول لك on a joué un peu au football، mais parfois on veut poser des questions. انا c'est la première fois شفت un débat entre l'entraîneur national et les journalistes. Les consultants. إيه كاع tout le monde، كاع اللي راهم في sport، débat c'est quoi؟ انا نشوف les partis politiques، oui، بصح entraîneur et presse en général هكذا كاش قال لك débat؟ قال لك باش نديروا باش نوضحوا الامور على الحصيله، وقال لك اللي عنده حاجه يقولها لي en face. لا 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 لا، انا قلت لك je n'ai jamais vu ça. انا واش نعرف، peut-être je tape à côté. انا نعرف partout dans le monde، depuis que من نهار حليت عيني، les entraîneurs كاع اللي جازوا في العالم يديروا l'entraînement تاعهم و les compétitions تاعهم، ومن بعد y a une conférence de presse. La conférence de presse، قدور il pose la question، Y gentiment، Y il pose la question un peu الاخر كدا والاخر، et ça fait un débat، ماشي débat. La réponse doit être من عند l'entraîneur، il répond à tout le monde. Parce que quand tu invites les gens وديروا un débat، انا اعطيني المقصود تاع ال débat. المقصود ديال ال débat هو اللي يهمني انا. ال débat، oui، débat من الصباح لليل، صح، المقصود، la finalité واش؟ باش نسمعوا بعضنا. لا لا، نسمعوا بعضنا، جينا نحاجي وحاجيتك ما جيتك. لا لا، ماشي هذه، ماشي المقصود، حاجه اخرى من اللي قصدها واحد اخر. ماذا بينا تقولوه. سامح، واش رايك في هذا ال bras de fer اللي ما حبش يخلص بين رجال الاعلام 100%، وهذا ما يفسر مستواهم. قال لك انا لست هنا من اجل ان، قال لك ما نحبش اني نفورسي لاعبين يلعبوا في مباريات اللي ما يكونوش جاهزين، نعطي للاعبين هما يقرروا في الاخير. لكن في نفس الوقت يقول بانه لو كانت المباراه بالنسبه ربما لرياض محرز مهمه جدا، يعني importante، ممكن كان راح يسيري les dents، يعني يزير ويدير un sacrifice ويحضر لهذه المواجهه. لكن في نفس الوقت يقول بانه مريض وفيه تقرير طبي. علي بن شيخ، هل اقنعك هذا الكلام؟ لا. لم يقنعك علي مباشره؟ لا. انا je respecte ce qu'il dit، احترم الكلام تاعو، ولكن انا ما قنعتش. انا ما نامنش بلي راهو مريض وراهو blessé. انا شفت محرز ال dernier match اللي لعب 60 minutes ما وخرجوا comme كيما موالف يدور غوارديولا l'équipe، وفي la fin تاع كي خرجوا champions، ال démarrage اللي دار ويجري وفرحان وكلش. donc انا ما نامنش بلي محرز راهو مريض. علاه ما جاش حسب رايك؟ أه؟ علاه ما جاش؟ انا وليت نخافك. قبل ما يجيش قلت لنا باللي ما راحش يحضر. دولور قلت لنا وتكلم معه الناخب الوطني قبل الجميع، هذه ناكدها حصرية من عندك. قلت لي دولور تم كان في حديث راح نوصلوا لدولور من بعد، وباللي قال ما نجيش لل stage هذا parce que الوالد تاعي مريض وممكن يحضر في سبتمبر، comme par hasard ممكن راح يحضر في سبتمبر. محرز لماذا لم ياتي حسب رايك؟ البعض اليوم يتحدث حتى على اعتزاله دوليا، ممكن انه يعتزل دوليا، ايش رايك؟ هذيك ممكن peut-être que ما يجي، peut-être هذوك اللي يشوفوا فينا اللي يسمحوا لكم يوم القيامه، دوك ينحيو peut-être، يخليو كيزوروا الكلام ديالو. نحيوها peut-être. بصح انا غير نحيو ولا ما نحيو، والله ما على بالي بحتى واحد. peut-être يعتزل كما راك تقول، ممكن، ولكن المشكل ماهوش هنا. انا قلت لك ما نامنش بلي راهو مريض. انا pour moi راهو en bonne santé، وان شاء الله يقعد tout le temps en bonne santé. فيه يروح يجوز les vacances وين هو حاب. وين يحب. ça c'est son problème. قال البعض مش انت ومش بلاطو تاعنا، كاين اللي يتكلم قال لك كقائد للمنتخب الوطني اسمع، اسمع. capitaine de l'équipe nationale. كاين بن رحمه راح للمغرب، غزال راح للمغرب، ولكن كقائد للمنتخب الوطني في امور سياسية احنا ما ندخلوش فيها، العلاقة بين المغرب والجزائر، قال كيفاش محرز يروح يقضي عطله تاعو وهو capitaine de l'équipe nationale في مراكش؟ احنا ما تكلمناش على هذا الامر، هذا الشيء شغله يجوز وين يحب. كاين اللي يتكلم على واش عليه؟ تسمى انت capitaine ما لازمش يجوز les vacances في مراكش، بصح اللي ماهوش capitaine او civil، هذا ولينا في العسكر هنا، واللي الاخرين les gens civils ماشي بالرحمة والاخر، واش عليه يجوزوا في مراكش؟ بركاونا. اللي راح يجوز les vacances في مراكش، le peuple marocain c'est notre frère، c'est nos frères، خاوتنا. اسمع، في اسمع. اي حاجة تبقى امور سياسيه، نطلبوا ان شاء الله الامور تحسن كاع منا القدام pour les deux pays، هذه خليوها بجهه. ولكن راح يجوز les vacances، c'est valable pour lui بالرحمه، pour غدوه انت تحب تروح تجوز vacances ولا انا نروح، هذيك يصوتيو عليها هذوك العديان، او راح لل marocain، نروح لل marocain، نروح نجوز les vacances. ورا المشكل؟ مشكل ماهوش هنا pour dévier le débat، non، on reste sur le problème محرز. كاين اللي هو il croit qu'il pense qu'il est malade ولا، ça c'est son problème. انا je sais que انا ما نامنش بلي راه مريض. من حقك. حجه ضعيفه. رايك حجه ضعيفه، معلش. انت عدم مجيئه هل سيتسبب في مشاكل داخل المجموعة؟ انا je pense que ينجموا يكونوا مشاكل داخل المجموعه. كان قادر يحضر حتى ومصاب من اجل pour encourager les jeunes. واجب عليه يجي يحضر. اه واجب. واجب ايه يجي يحضر. هذه كيما راكم تقولوا انتم مصاب، انا ما نامنش، mais نتبعوا المصاب او مصاب يجي يحضر ويشوف اللاعبين ويشوف كذا ويشوف الطبيب ويشوف كذا ويشوف كذا، ومن بعد هذيك ولا سرحوا يروح، ماشي مليح. لا يقول لك حجه ضعيفه، لا اخي. حجه ضعيفه، صح. هذا يبقى رايك. نروحوا لاخر تصريح ونستمع لكل من بورحلي وسمير العماري، قال الناخب. هنا كيبين ان الاخرين الصحافة كاملين والجزائريين كاملين كينتقدوه لانه جا للمغرب، لكن بن شيخ كينتقدوا لانه ما جاش للمنتخب. هكاك اللي خصو يكون. هما لا، هما الحقد اللي خلاهم. الا جيت تشوفوا راه كيقولوا راه ما جاش بحجة انه مصاب، وهو ما مصابش، هو ليس مصاب وكاين في مراكش وهذا وهذا وهذا. يعني شكون اللي ضرهم؟ ضراتهم مراكش، ماشي ضراتهم الاصابة ديالو، لانها مقابله وديه، مقابله ديال التصفيات ديال كاس افريقيا، يعني ماشي شي مقابله مهمة وماشي شي مقابله اللي غادي تخليهم انهم يهاجموا العميد ديالهم. لكن الحاجة اللي تقدر تخليهم انهم يهاجموا اي لاعب كيف ما بغاو يكون هو انك غادي تمشي للمغرب وتشجع السياحة ديال المغرب، تما غادي يهاجموا. وصلنا اخر هذا الفيديو، بغيت الاراء ديالكم في les commentaires، والسلام عليكم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على الزر like والاشتراك بقناتنا حتى يصلك الجديد.